انتم درت لكم هذا ال pack هذا، اللهم بارك. قريب ان شاء الله غادي ندير لكم واحد المسابقه، ولا بغيتي تشارك في هذه المسابقة خلي ال like والتعليق باش يوصلك الجديد وما تمشيوش بعيد. انتم درت لكم هذا ال pack هذا، اللهم بارك، فيه هذه السلسلة هذه اللي هي كتحل وكتسد، ها هي كتحل بحال هذا الشكل هذا، ها هي وكتسد، ها هي اللهم بارك ديال l'acier، فيه الساعة، فيها الحجر. هانتوما بلا ما نهضروا على ماركة ديال الساعة، خليها هي تهضر على راسها. وكاين هذا ال bracelet هذا، bracelet راه فيهم موديلات، انا غير اختاريت هذا حيت فيه هذا الحجر هذا بحالو بحال الساعة. وكاين خاتم ها هو فيه حتى هو الحجر، وكاين الطوينكات ها هما فيهم حتى هما الحجر. ها انتم ضربوا لي على ال design، والثمن غادي يصدمكم. الثمن ديال هذا الشيء كامل غادي يصدمكم الا قلت لكم الثمن. ها انت الا تخديتي هذا الشيء كامل بشحال غادي تخديه؟ شي بلاصة اخرى غادي تخدي غير هاد الساعة هادي غادي تخديها 150 درهم على الاقل، و bracelet بواحد 30 درهم. وهاد السلسلة هادي شحال باش تيبيعوها في الانترنت دابا؟ هادي كيبيعوها ب 150 درهم. وهاد الشيء كامل شحال باش غادي تخداو؟ هادو كاملين بشحال؟ 200 درهم. 200 درهم غادي تجمعي هاد الشيء هذا كامل، يعني 200 درهم غادي تاخدي هادو كاملين، فيها السلسلة وفيها الساعة وفيها خاتم وفيها bracelet. bracelet كاينين الموديلات، والخواتم حتى هما فيهم موديلات، والساعة حتى هي فيها موديلات، والسلسله حتى هي فيها موديلات، والطوانك حتى هما فيهم موديلات. انا غير اختاريت هادو جمعتهم حيت هما كيتشابهوا، اما راه كاين في كل حاجة في هادو غادي تختاري الطوانك اللي بغيتي وخاتم اللي بغيتي و bracelet اللي بغيتي والساعة اللي بغيتي وهذه السلسلة، وجمعيهم بشحال؟ 200 درهم. 200 درهم غادي تاخدي هذا الشيء هذا كامل، اللهم بارك. هانتي و 200 درهم كياكلوها الناس غير في شي سناك، هي مشات جوج طاكوس ثلاثة مشات 200 درهم. هانتوما واللي بغات شي حاجة صيفط لنا في هذا الواتساب هذا، وقناة الواتساب غادي تلقاوه في اول تعليق، ومرحبا بكم عندنا.